أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل بارا ولسانا وشفاء واختيارا وأولاد أبرارا وياتين قبر نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم مستقر قرار برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا عبد الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله صلاة العشاء الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله لمن سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده أكبر بحمد الله يقول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ذلك الله ربي الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته يقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. تسبيح فاطمة سلام الله عليها.
اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بقدرات تخطر على قلبي وأجود في طلب البلدان وأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر ولا يدري من بمن قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتصدقه برحمتك اللهم صل على محمد وآله واجعل يا رب رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تؤنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك فصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم إن جدك وأخواك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، وتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا هرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم،
وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساب. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب يتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لعجلكم ومحبتكم وقد عدن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله فإنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله همه ولا طالب إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. للرحمن المؤمنات فاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعزمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته
اللهم أعظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا
وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاء فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدتي فلا غيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤملا لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار
وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يؤرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا، أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا، أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربا، أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها، هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعظيم جاحدك وقضيت به من إخلال معاندك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين ومن الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أزهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير تنزل أو إحسان تفضل أو بر تنشر أو رزق تبسط أو ذنب تغفر أو خطأ تستر، يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الرق، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا
وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جمالك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارده ومن كادني فكده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سامغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فاتحة Practically, we should be remembering our faith on a regular basis. But on Shabe Jumah, they are waiting for us to provide them with gifts, and what better gift than Surah Fatiha. So please join me in reciting Surah Fatiha for your Marhumeens
and also for the Maroonians for whom there is no one to recite Surah Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Tomorrow being Friday, we'll have Jumah at 12 noon. And tomorrow evening, we're going to have a special program. This is going to be an annual fundraising for Masjid-e-Ali and Shabe School. We've been sending out announcements by email, and there is all the details on the website. So those who have not purchased the tickets, please revisit your emails and look at the website to see where you can get your tickets. This is a good opportunity to give donations at the end of the year for your tax purposes and also for the benefit of Shabe School and Masjid-e-Ali. Finally, please join me in reciting Dua Shifa for the sick, for the needy, and for those who are suffering from COVID-19, especially with the new variant. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yujibul muftara wa yakshifu su. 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 Respectfully, my request tonight's gathering without salawat. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعم هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The verse that I recited is from chapter 2, Surah Baqarah, verse number 271, in which Allah subhanahu wa ta'ala directs our attention toward an important concept of giving sadaqat openly and secretly. I recited the same ayah on Tuesday night, and while the discussion was brief, there were questions that were raised, and so I thought it would be good to revisit. That the plain translation of this ayat is in tubdu sadaqatikum. In tubdu sadaqati fa na'imma hiya. If you were to disclose your charity,
Tubdu means to make it apparent. In tubdu sadaqat, if you were to give, that means openly your charities. فَنِعِمَّ هِيَ. It is good. That is well. Islam is encouraging. The Quran is positive in this regard. وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. But if you were to hide it, conceal it, and then give it to fuqara, فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. That is better for you. So the first instance was not bad, but the second instance is giving preference, is given preference. وَيُكَفِّرْ عَنْكُم مِّن سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. And it will atone some of your misdeeds, and Allah subhanahu wa ta'ala is aware of what you do. So we understand that how this ayat is giving us an incentive and teaching us the two methods of giving in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. First thing is first, that you find that the word which Allah subhanahu wa ta'ala uses is sadaqat. He didn't use the word infaq. He didn't say innal infaq masalan, in tubdul infaq masalan. He said in tubdus sadaqat. What is the difference between the two? Usually the word infaq has a broader perspective. It includes wajib, mustahab, sadaqah, khums, zakat, all are included in it, general donations and everything. So many ayat of Quran, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ, and go ahead and spend from that which we have given to you. But when we hear the word sadaqah, we sort of understand from this word sadaqah that it is a specific giving which has to do with the donations that we usually give as sadaqah to help people. And on top of that, Allah subhanahu wa ta'ala uses the word fuqara in the ayat as well. That also makes you believe that it is to give it to the poor and the needy. But ulama have argued, and they have given explanations, saying the word sadaqah refers to both wajib and mustahab. Thus, wajib sadaqah, according to the riwayat that they have used from our Imam Ma'asum, for example, this riwayat that they have used from 6th Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salatu wassalam. Under this ayat, Imam says, "Az-zakatu al-mafrudatu tukhraju alaniyatan wa tudfi'u alaniyatan." Zakat al-mafruda, the wajib zakat, is given openly, and it is tudfa'u alaniyatan. It is taken out openly and it is given openly. So what is wajib zakat? Wajib zakat is on earnings. And also that is zakatul fitrah that we take out. And this zakat also includes the khums that is wajib upon you. So different word is not used for khums over here. Rather, it encompasses the concept of khums as well. That means any wajib obligation that you have should be given openly. So one of the distinctions that ulama had derived from it is that wajibat, your charities which are wajib, should be given openly. The mustahab charities should be given secretly. That's one division that they've explained. Why? Many reasons. One of the reasons is wajib is obligation. There's no riyah, there's no show off in it. You have to fulfill your wajib. It's not like when you pray, you say, well, I'm showing off because I'm praying. No, it's wajib. It's not like when you fast. When you're fasting, it's not like, you're going to be showing off that you're fasting, especially when it's wajib. Everybody's going through the wajib fast. Everybody is fasting, and everybody is suffering through this difficulty of eating. So here we understand that there's really no riyakari when it comes to doing your wajib obligation. The camera is not working over there, so don't even bother yet. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. As long as they can hear it, that's it. So that's why we understand that wajib is already an obligation. Whether you do it openly, showing off, no, it doesn't really matter. You have to do it anyway. The concept where riyah and show off may appear is when it's mustahab.
That's why it is better to do mustahabbat secretly and to do wajibat openly. Second reason why ulama mentioned as far as wajib sadaqah is better to be given openly is so that when you give wajib sadaqah openly, people will say, well, this person is, fulfilling his obligation. कोई ये तोहमत नहीं लगाएगा ये शख्स अपने वाजिबात का ख्याल नहीं रखता. Nobody will say this person does not take care of his wajibat. The fact that you have done it openly. And the third is obvious. When you give your wajib sadaqat openly, it encourages others to go ahead and follow suit. Oh, this person is giving. This becomes a reason for me to go ahead and also, if I was heedless of it, if I was not thinking about it, then I will also be inclined toward giving. So these are some of the wujuhat, explanations ulama have mentioned as far as the distinction that Allah subhanahu wa ta'ala is drawing between this concept in tubdu sadaqat fa ni'imma hiya. Allah says if you were to give your charities openly and disclose them, it is good for you. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa khairun lakum. But if you were to give it secretly to the fuqara, then it is better. Why secretly? Normally, the sadaqat, when someone is traveling, sadaqah is given, sadaqah is taken out. Those voluntary charities, voluntary giving, sadaqah that you take out on a regular basis, these things are given to those who are in need. But the person who's poor and needy does not mean that the poor person is also does not have any honor. No, the person who is mu'min, he has an honor and he has integrity. Maybe he's in need, but he does not want to be given openly. Does not want to disclose that he's, receiving because he's unable to take care of it himself, for example. Maybe for time being. So the person's their ihtaram, their honor, their respect is in jeopardy if they are given sadaqat openly. So that's also a reason why Quran says, وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. If you were to hide it and conceal it and secretly give it to those who are in need, then it is better for you. But in neither one of these two situations, Allah subhanahu wa ta'ala did not say the opposite of it. Did not recommend that you should not do this or you should do the other way around. In both instances, whether you give openly, whether you give secretly, both are considered to be what? Good in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. Now let's look at this hadith from our sixth Imam, Imam Ja'far al-Sadiq alayhi salatu wa salam. He says, الزكاة المفروضة تخرج علانية وتدفع علانية وبعد ذلك غير الزكاة إن دفعته سرا فهو أفضل. Zakat al-mafruda is the wajib zakat, the obligation, the obligatory wujuhat that are upon you, which means the zakat on your earnings and khums on your savings. You have to give this. If you give this openly, Imam says it should be taken out openly, it should be given openly. And after that, ghair zakat, which is the mustahab giving, that is being given voluntarily, which is not an obligation upon you. In dafa'tahu sirran, if you were to give it, concealing it secretly, fahuwa afdal, it is better for you. If you were to conceal it, secretly give it to the one who's in need, then it is better. Even here, when Imam said it is better, does that negate it is not good when you do it the opposite? No. Imam said it is better to give it secretly, but if you were to give it openly, there's nothing wrong with it. It still is fine. So that's where the concept becomes that much clear. Maybe because wajib action is, rarely done out of riyah, the person's obligation is to do this. And you can understand this from another example. Another example is when it comes to other ibadat. For example, your salat. Wajib salat, what is the recommendation when it comes to wajib salat? The recommendation for wajib salat is that it should be done in jama'at. How is jama'at taking place?
Is the Jamaat done openly or secretly? Jamaat is done openly. You publicize it. You do it in a public place. Anyone can come and join. Jamaat is done openly. So therefore, wajib is being recommended to be conducted openly. Nobody's stopping you from praying. In fact, in the time of the Holy Prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, when those who are regular attendees of masjid, when they stop coming sometimes, maybe because they were traveling, maybe, the other reasons, we see them after a while, we question, we say, where have you been? What happened? I haven't seen you in a while. Because you were a regular attendee. You and I, when we question them, our questioning is that, because we have this attachment with you and we see you all the time and you are missing from the Jamaat, you're a regular part of it. So that relationship is built. Our questioning is out of that. Even when I question as the Imam of the Jamaat, if I ask him, we didn't see you last Friday, we didn't see you last Jumah, for example. It is out of the fact that, you were inquiring, where were you? But of course, Rasulullah would not ask like this. He would scold the people who did not come to Jamaat. It's not like, giving excuses. Maulana, we were traveling. Maulana, we weren't feeling well. Maulana, we were sick. Maulana, this was the case, that was the case. All which are genuine excuses. Rasulullah would not take those excuses. He would scold the person for not coming in Jamaat. So therefore, so much emphasis is laid upon performing salah in congregation. If you missed it, regardless of what the reason may have been, and if you show up in the Jamaat of Rasulullah, be ready to hear an earful. Because Rasulullah is not going to let it go. And that's how he used to deal. He would tell these people, and it wasn't out of hatred. No, it was out of love. So that people will feel that's how much he loves us, that he's scolding us, then why weren't you here? And so people will then feel it's like an obligation coming to the masjid. Of course, all the other things that are related with it, the fact that your 2 rakat namaz that you perform in Jamaat is accepted regardless of how it's done, even if something is recited, halfway, or there's shortcomings in it, it's still Allah accepts it. But the 2 rakat namaz that you offer individually, there's no guaranteeing that salat will be accepted or not. But let me bring you back to the point of giving openly and giving secretly. Namaz-e-Jamaat, namaz-e-Wajib, to be offered openly in public, in congregation. But when it comes to namaz-e-Shabe, Salatul Layl, what are the recommendations? Recommendations are that you should offer it secretly, in privacy, that even at home, your family members should not even be aware of the fact that you're performing Salatul Layl. See the difference between the two? Namaz-e-Wajib, openly. Do it all in the public. Namaz-e-Mustahab, secretly, to the extent that even the family members are not awakened that you are praying namaz-e-Shabe, for example. That's how secretly it should be done. So here we understand the concept that even when it comes to other wajibat, other than charities, wajibat should be done openly. Mustahabat, it is better to do them secretly. But there's really no criteria that Islam mentions that if it's done the other way around, there's anything wrong with it. So here it gives you an incentive. Tomorrow we have this fundraising dinner, which is done on an annual basis. Used as an opportunity. Many people are searching for opportunity. Allah subhanahu wa ta'ala has bestowed them with so much abundance of wealth that they don't know where to spend. Really. You and I, when sometimes we think about it, that some people have been bestowed with so much abundance in their wealth that they don't know where to spend. While opportunities like this come in front of them and they pass by, they don't even realize that this was an opportunity given to them by Allah subhanahu wa ta'ala. People are searching, where should we send the money? Who should we give? How do we help the poor and the needy? While there's so many people that are traveling to the places where there are a lot of poor and needy,
There are a lot of institutions that are working to give and provide for those who are, less fortunate than us. It is good that you should take out sadaqat on behalf of those people. But then when there's an opportunity right in front of you, this is something where you find almost all the maraji unanimously agree upon the fact that when it comes to the wujuhat al-shari'i, that means it's your khums or it's your zakat, even if it's your charities, it should be spent locally first before sent out to outside of your locality. So when it comes to giving your zakat al-fitrah, it is recommended to spend it locally. When it comes to your khums and your zakat, it has to be spent locally before you send it out to outside. Yes, if you did not find any opportunity to give it to the poor and the needy in your locality, and you still have to give this sadaqah that you have taken out, then yes, you can go ahead and give it outside. But the fact that it is initially highly recommended to give locally gives us this incentive. When we have these projects in front of us, we should make sure that we utilize this opportunity given to us by Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, the ayat of Quran is very clear. In tubdu sadaqat فَنِعِمَّ هِيَ. If you were to give sadaqat openly, disclose them, it is good for you. وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. But if you were to give it secretly and give it to fuqara, then it is better for you. And of course, Allah subhanahu wa ta'ala is well aware of what you do. This is where the punchline is, and I'll conclude with it. That Allah subhanahu wa ta'ala is well aware of what you do. Whether you give it openly, whether you give it secretly. The khulus that is emerging from this giving is known to Allah subhanahu wa ta'ala. Now don't think that this knowledge that Allah has, sometimes people have a hard time understanding the concept of qaza and qadr. That if Allah already knows that I'm going to do this, then I'm majboor. No. Allah has given you complete freedom to do whatever it is you want. Tomorrow you have the opportunity to give or not give. Give openly or not give. Give secretly or not give. You have the opportunity. Nobody's stopping you. But Allah subhanahu wa ta'ala is aware of what you're going to choose from your freedom that He has given to you. Maybe up until this point, you had the mindset of giving, but then last minute, you change your mind. Guess what? Allah knows this already. This does not make it forced upon you. Understand this concept. That the fact that Allah knows this and aware of it, what are you going to choose with your freedom, does not impose anything onto you. To this extent, even some of the physicians know the state of their patients. They know their patient. That if you were to go out and eat this, it will be harmful to you. And then they say, well, don't eat this. And if you didn't take these medications, it will be harmful to you. And even having this patient-doctor relationship, the doctors know to an extent how much this patient of mine is going to follow these instructions. He has the choice, but I know what choice he's going to make. Even insan can figure out another insan to that extent. Then you don't think Allah subhanahu wa ta'ala will have the knowledge that what is this insan going to choose when the freedom is given to him. So from here we understand that how Allah subhanahu wa ta'ala has given us this opportunity, and this opportunity can be utilized, how Allah subhanahu wa ta'ala has given us the freedom. So therefore, make sure you use it. And the more important thing towards the end of the ayah, that Allah subhanahu wa ta'ala is khabirun bima ta'malun, that He's aware of what you do, is that He's aware of your intentions. Whether your intention was with khulus, to seek the nearness of Allah subhanahu wa ta'ala, or your intention was to please people. And in that case, of course, it was not to please Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala that He gives us the tawfiq and ability to fulfill this obligation of ours as far as the wajib, wujuhat al-shar'i, our khums and zakat is concerned, that we pay off. And as far as the mustahab giving is concerned, charities and donations and sadaqat are concerned, we take care of our duty from that aspect as well. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala that while insan is sometimes deviated by shaitan, keep our niyat khalis, keep our intentions pure when we are given in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Allahumma salli ala
توجه زيارة. اللهم صل على محمد. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، وعلى نعمك من المؤمنين على ذلك فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، وعلى سيد الشباب في الجنة، وعلى ذرية الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا وارث عالم صفة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا دار الله وابن ثاره والوتر المغفور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من ملهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله إني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم واتبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم. لعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح،
السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد والسيد. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وحمتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيه ونعم الأخ المواسي. ولعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقه الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا شمس الشموس ونيس النفوس أيها المدفون بأرض الدوس. السلام عليك يا علي المسير الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان.